السلام عليكم. سلامات يا حجي، كيف حالك؟ الله عليك يا امه ومتفهمه. ايش اخبارك؟ الله يسلمك يا رب، كيف امورك؟ والله الحمد لله. ايش تعملي هون؟ قاعد اشوف انتو لنا فرش ولا مخده ولا حاجه. انت وين قاعده؟ هاي ظهري. انا وابني واولادي وبناتي 9 انفار، مش عارف وين بتضرب. والله من عارف يا امه وين بتضرب. والله يا امه من عارف وين بتضرب. على الله. يعني انت قاعده في كروكان بيتك؟ هذا ظهري. هي هذا ظهري. هي. طب ايش رسالتك؟ صامده انت؟ الحمد لله. طب ايش بدنا نسوي؟ والله حكم الله يا امه، والله هذا حكم الله. الحمد لله طلعت بولادي ناجي والحمد لله. الدار معوضه، يجي بالله ويعملوا لي بس خيمه، راضي يحطوا لي نتفة خيمه وحمام وخلص. والحمد يعني لله. انت راضي بخيمه وحمام فوق بيتك؟ فوق الركام؟ بهمش يحطوا لي. وين بدي اروح يمه؟ وين اروح؟ لو بدي اقيم حصوه بضل قاعد. ماني ان شاء الله طلعت فيها الاولاد. الحمد لله. الحمد لله.